مرحبا بكم في la chaîne مات بونزاي. اليوم جينا نهضروا على les bonsaïs d'intérieur. Les bonsaïs d'intérieur، شوفوا كاينه حاجه، le bonsaï d'intérieur il n'existe pas، ما اكزيستيش. ربي سبحانه خلق الشجر، خلقهم برا في la nature. كيفاش ولاو الناس دير la culture تاع le bonsaï d'intérieur داخل الدار؟ كي تدخل الدار تبان bonsaï. Oui كاينين، نقول لك علاش، parce que كاين كيما حنايا عندنا certaines espèces، عندنا des arbres ينوضوا في ال bassin méditerranéen، ينوضوا هنايا، ينوضوا عندنا في l'Afrique et cetera. هذه l'arbre لو كان تديها ل un autre pays، تديها للروس ولا تديها لفرنسا ولا تديها لالمان ولا، capable يموت لك كون ما يعطيلوش les conditions de vie تاعو. هكذا باش نتفاهموا. هما généralement les bonsaïs d'intérieur يبداو من les plantes grasses كيما هادي elephant bush، دمعة الطفل يعيطوا لها. هادي راني داير عليها vidéo y a même pas 2 semaines ولا 3 semaines، كاينه sur YouTube، كيفاش كانت في ال pot منا، elle a bien tigé. شوفوا لي هادي en 2 semaines برك راني دايرها dans un simple terreau، وراني حاطها برا، مش حاطها في الدار. كيما تقدر هادي تعيش برا كيما تقدر تعيش في الدار. C'est une plante اللي يولي le tronc تاعها شغل هنا يولي marron et cetera. عندها les feuilles اللي يستوكيو l'eau، معناتها عندهاش problème d'arrosage. كيما هادي كيما تقدر تعيش في الدار كيما تقدر تعيش برا، تحمل le soleil كيما تحمل le gel. Le gel كي نقول لك هادي تقدر تموت لك moins 5 moins 7 degrés. كاين كيما les troènes، كاين كيما les ficus. Le ficus علاش يديروه في الدار؟ Parce que il est sensible. Parce que par exemple هنا في الجزائر يديروا la culture تاعو en intérieur. انا داير un ficus برا à mi-ombre، دايرو برا ما صرالو والو، ما يصرالو والو، بعيد على les courants d'air. Parce que les plantes هادوما، هادو les plantes les feuillues ولا les résineux ولا les يديروا les fruits كيما نقولوا l'oranger، البخسيس et cetera، هادوما éviter لهم le courant d'air. Le bougainvillier، l'hibiscus، laurier rose، éviter لهم le courant d'air. حاجه واحده اخرى le soleil et cetera. انا هضرنا c'est tout le temps la culture تاعك انت كيفاش، و chaque espèce على حساب l'endroit تاعو. دوك انايا par exemple le troène هدايا هاوليك par exemple genre هدايا كيما هذا، كيما راكم تشوفوا باش تشوفوا مليح، كيما هذا le troène وبرا، هذا le troène وبرا ما حبيتش نخلف فيه، خليتو هايليك il tige bien. بالك خطا على خطا نديرلو détail، راهو برا الشمس تقيسو، الريح يقيسو، le froid يقيسو، il supporte très bien. وقتاش نقدر ندخلو؟ وقتاش يولي يتسمى un bonsaï d'intérieur؟ هذا كي يولي un bonsaï، هو مازال il est en pré-bonsaï. هدايا كي نبدلو le pot تاعو نديرو dans un pot carré ولا rond صغير et cetera باش يمد le charme تاع le bonsaï. هذا وقتاش نقدر ندخلو؟ نقدر ندخلو بالك à partir de octobre، ندخلو للدار. وفي les périodes كي يكون le gel، كي يكون هذاك البرد، البرد vraiment. Mais bon حنا sur Alger généralement le gel ناقص، ماشي كيما في الصحاري ولا كيما par exemple في الهضاب، par exemple à partir de وسار هذاك الجليد اللي يقتل ويبس كلش ولا هذا يقدر يريح برا ويعيش برا le plus normalement. Le ficus c'est la même chose. Le ficus يقول لك يخرجوه في les moments الملاح par exemple تاع le printemps يعاودو يدخلوه، parce que هو il supporte pas le gel. Le ficus تحطوه mi-ombre ما يصرالو والو، تحطوها mi-ombre ما يصرالو والو. Par exemple la culture تاع la mimosa، par exemple كيما هادي la mimosa، هادي c'est une mimosa، هادي الحشامه اللي يعيطوها اللي توشيها هكذا تحشم زعما. هادي la mimosa، هادي la mimosa قاعده برا، هايك هادي قاعده برا، هادي dans 2 ans ولا une année ولا نشوف l'évolution تاعها نديرلها la ligature ونخليها برا. Parce que la mimosa كيما le troène، كيما ال laurier، كيما الشجره تاع التشينا، كيما البخسيس، كيما الشجره تاع ال mûrier تاع التوت. شوف ils ont besoin، لازم لهم كيما الشجره تاع l'avocat لازم لهم le soleil، لازم لهم الشمس، لازم تقيسهم الشمس باش parce que leur nature. لازم تصب فوقهم الشتاء، لازم كي يكبروا، ça c'est autre chose. كي يجوا les périodes de gel نقدر ندخلهم، نقدر نديرهم dans une serre froide، نقدر نديرهم dans des étagères ونغطيهم dans un filet. كيما في الصيف par exemple نقدر نغطي لهم le substrat تاعهم باش les racines ما تقيسهمش السخانه، باش يريحوا tout le temps humides. هذا ما كان. هما généralement les bonsaïs d'intérieur كي تدخلهم للدار، حطوا devant une fenêtre، حطوا devant une fenêtre، تقيسوا الشمس، لازم تقيسوا الشمس. كيما par exemple هادي ال elephant bush، la Portulacaria afra، كيما هادي عايشه برا، الشمس، البرد، ما فيها والو. هادي c'est une bouture حطيتها ناضت. كيما هادي راني داير عليها comme une vidéo. كيما كاين هذا، كاين elephant bush، دمع الطفل en arabe، كاين troène، كاين le ficus، كاين هذيك l'arbre de thé، j'ai oublié كيفاش يعيطوا لها. كاين laurier rose. Laurier rose كي تلحق moment تاع le gel et cetera، le gel -5 moins، حنا généralement ما عندناش هذيك، il peut supporter le plus normalement. وهذا ما كان، c'est juste واش حبيت نفهمكم. Autre chose، si vous avez des questions ولا عندكم اسئله ولا ما على باليش حبيتو تستفسروا في كاش حاجه ولا، il faut pas hésiter. وهذا ما كان، والسلام عليكم.